كنا عارفين الماتش يكون صعيب، حاولنا ندربوا في نفس التوقيت ديال المباراه. شنو نقول لك، ماتش مع الجوج ما عرفتش، ما يمكنش تلعب في هذه الاجواء هذو، ولكن الحمد لله الدراري تقاتلوا، عطينا جهدنا، ما كتبش ناخذوا ثلاثة النقاط. حنا باقيين بالروح، باقي الماتش الثالث، ان شاء الله غنربحوه. والهدف كما كيقول وليد نمشيو match ب match، و plus important اليوم اننا ما خسرناش. في الاخر كان شوية ديال العياء، ما كنحاولوش نقلبوا على الاعذار، ولكن ما ديك la fraîcheur مشات لينا في الاخر ديال الماتش. dommage، كتلعب جزئيات صغار، ولكن الحمد لله، الحمد لله. لا، الماتش الثالث غيكون بعدا يكون الماتش بالليل، donc ما غنعطيو كلشي، غنعطيو كلشي. حنا لاعبين match match وكنديروا جهدنا، كنتبعوا التعليمات ديال وليد الركراكي حتى هو، الدراري كيعطيو جهدهم. شنو نقول لك، الكره هي هذه، كره القدم هي هذه. ان شاء الله باقي لنا الماتش الثالث، وكما قلت لك نمشيو step by step. اكيد.